5. فاز منتخب السنغال بلقبه الثاني في كأس الأمم الأفريقية متغلبا على المغرب 1-0 في الوقت الإضافي. وكما أوضح التقرير الصحفي الصادر صباح اليوم، فإن أبرز ما لفت الأنظار في هذه المباراة النهائية هو المشاهد المشينة التي شهدتها المدرجات وكذلك أرض الملعب. فبين المشاجرات والفوضى والمشاحنات المتكررة، تحولت المباراة النهائية لكأس الأمم الأفريقية إلى كارثة بكل المقاييس. وقد أصدر الاتحاد الدولي لكرة القدم فيفا بيانا صباح الاثنين لم يبخل فيه على منتخب السنغال. جاء فيه نادين بشدة سلوك بعض لاعبي السنغال وأعضاء الجهاز الفني. من غير المقبول مغادرة الملعب بهذه الطريقة، ولا يمكن التسامح مع العنف في رياضتنا. إنه أمر غير مقبول بتاتا. لقد شاهدنا مشاهد مؤسفة للغاية. وجاء في البيان: يجب إدانة كل من شهد هذا اليوم، ويجب ألا يسمح بتكراره أبدا. كما دعا الرئيس جياني إنفانتينو الاتحاد الأفريقي لكرة القدم CEF إلى اتخاذ الإجراءات المناسبة ضد أسود الترنجة. وجاء رد الاتحاد الأفريقي لكرة القدم سريعا، حيث أدان بشدة جميع السلوكيات غير اللائقة خلال المباريات. يمكن إيقاف المتورطين من 4 إلى 6 مباريات، وتكون العقوبة سارية في كأس العالم 2026. كما ردت الاتحاد المغربي وطالبت بعقوبات. أعلن الاتحاد الملكي المغربي لكرة القدم أنه بدأ إجراءات قانونية لدى الكاف والفيفا بسبب انسحاب الفريق المنافس من الملعب في نهائي أمام المنتخب المغربي. تم التأكيد على أن مراجعة تقنية الفيديو لركلة الجزاء أثرت بشكل كبير على سير المباراة، مما أدى لرفضها من قبل اللاعبين. استغلت الاتحاد المغربي الفرصة لتهنئة الجمهور على سلوكه، لكنها لم تعبر عن موقفها بشأن جدل جامعي الكرات. توجت نهائي كأس 2025 بفضائح، منها واحدة خلف مرمى مندي. لحظة مؤثرة في مباراة الحارس السنغالي. خلال النهائي تعرض حارس نيجيريا لمضايقات متكررة من مغاربة، بينهم لاعبون وأفراد أمن. يوهم المغرب يدفع إبراهيم دياز ثمنا باهظا للغاية. فبعد محاولته الفاشلة لتسديد ركلة بانينكا، تحول لاعب ريال مدريد من بطل قومي إلى منبوذ في نظر الجماهير. إن محاولة إبراهيم دياز تسديد ركلة بانينكا في نهائي كأس الأمم الأفريقية، البطولة التي انتظرتها بلاده لسنوات طويلة، أمر غير مقبول. أنا الركراكي وأمنعه من دخول المغرب. لن يعود أبدا للعب مع المنتخب الوطني. إنه لأمر مخزن. لقد ظن نفسه في فيلم من أفلام نتفليكس، معتقدا أنه قادر على الفوز بكأس الأمم الأفريقية مثل زيدان. إليكم بعض ردود فعل الجماهير المغربية التي جمعتها قناة RMC سبورت. أنت لست زيدان ولست رونالدو ولست حكيمي، لا تملك تلك المكانة. ربما سجلت 5 أهداف، لكن الأمر مؤلم للغاية. هكذا صرح خالد بولحروز لاعب المنتخب الهولندي السابق من أصل مغربي لصحيفة AS. من الواضح أن إبراهيم دياز سيواجه صعوبة بالغة في تجاوز إضاعته لركلة الجزاء، لكنه سيحظى بدعم زملائه في الفريق. وفي مؤتمر صحفي حرص كيليان موبابي على تقديم دعمه له. أرسلت له رسالة، لكنني لم أستلمها بعد. أعتقد أنه حزين. قضيت نصف الليل أتحدث مع أشرف عبر الهاتف، لذا أعرف جيدا كل ما حدث وما تلاه. إنه الأمر صعب. أتفهم تماما شعورها الآن. لقد مررت بتجربة مماثلة. أتمنى بالطبع أن يشعر بخيبة أمل وغضب. الشعب المغربي اللي انتظر هذا السنوات وكان قريبا جدا من الفوز بهذا اللقب. لكن هذه هي حياة لاعب كرة القدم. أعتقد أننا سنضطر لمساعدته عندما يعود إلى مدريد، لأنه قبل التفكير في اللاعب وقبل التفكير في كرة القدم يجب أن نفكر في الإنسان. أعتقد أنه في حالة سيئة للغاية الآن، وهدفنا هو مساعدته على التعافي كإنسان. لذا سيكون من المهم جدا بالنسبة له أن يحصل على هذا الدعم، وسنكون بجانبه. أمام الجماهير المغربية. أشعر بالألم في قلبي بعد الفشل، لكنني ممتن لكل الحب والدعم الذي تلقيته. قاتلت بكل قوتي وأعتذر من كل قلبي عن النتيجة. سأواجه صعوبة في التعافي بعد الجراحة، لكنني سأبذل جهدي لأجل من آمنوا بي وعانوا معي. سأستمر في العمل حتى أتمكن من رد هذا الحب وأكون فخر شعبي المغربي.